بأكادير تنظيمها. ويأتي هذا العرض في سياق تحويلات سياسية كبرى تتجلى في تنصيب حكومة جديدة بنسخة قوانين متممة للدستور المغربي، وإضافة إلى التحضير للاستحقاقات بمختلف أصنافها. ودون شك فالأخ المحاضر سيتطرق لكل هذه القضايا الشائكة. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الشباب والمرأة حنا ديما عطينا الكوطة. مرحبا بك. المرأة عطينا الكوطة، الشباب ديما عطينا الكوطة، داكشي علاش الشباب والمرأة دائما جنبا إلى جنب. دابا الدستور ديال المناصرة. كبرى في المشهد السياسي المغربي بعد 2011. علاش جرت العادة يتم تحضير العروض والندوات، ولكن مثل هذه المواضيع لا تحتاج الى كما يصطلح الحكومة تصريف الاعمال، فيجب على تصريف الاعمال. دينا من الانتقاد من البداية. اذا ما غاديش نهضروا الحكومة المجتمعي عفوا الوطن العربي كله، ماشي الوطن المغربي. الحراك العربي اللي كان في تونس وكان في مصر واكيد بطبيعة الحال التداعيات ديالو كانت في المغرب، وظهرت ما يسمى بحركة 20 فبراير وظهرت المطالبة.